السلام عليكم، مصطفى محمود مصطفى، جامعة اسكندرية. قصيدتي الفصحى بعنوان عن العشق. تركت ببابكم عزي وحولي، كفيت بحبكم والناس حولي. إذا ما الدهر مر بنا وولى، فأنتم من به يومي وحولي. وعشق جلالكم ماض وحالي، هواكم كعبة ولها ارتحالي. وليس لحبكم يرجى مثيل، وليس سواكم يدري بحالي. وليت فؤادكم بالقرب يدري، وإن عيونكم قمري وبدري. نجوم سمائكم شمس بليلي، وإن لوصلكم يعلو بقدري. لكم حسن، لكم حسن هدى إرما وعادة، وقد سلب الفؤاد وما أعاد. وإن جمالكم نبض بقلبي، فسبحان الذي خلق العباد. أصبت القلب من دون الرماح، وما أحد سواك شفى جراحي. وإن لك الهوى طوعا يلبي نداءك في المساء وفي الصباح. بكل الخلق قلبي لا يبالي، وحبي غيركم ماض وبالي. ولو قالوا حديثي قد نساكم، فإن لذكركم سكن ببالي. لآل البيت بات الشعر يمضي، وأرجو شربة بجوار حوضي. وإن الشعر طال ولن يوفي، وحب محمد للنور يفضي. شكرا.